السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة جيدة. فيما يخص وصفة تاع اليوم كانت مادلين خفاف سهلين ديريهم في وقت وجيز، بزوج حبات بيض يدوبوا في الفم. ما عليكم غير تجربوهم وتبارطاجوا الفيديو والقناة. نخليكم مع طريقة التحضير. نبدأ على بركة الله. فيما يخص طريقة التحضير نحتاج زوج بيضات يكونوا الحجم تاعهم متوسط. ديريهم في إناء، تضيفي لهم 150 غرام دو سكر، 150 غرام من السكر العادي، وتخلطي جيدا حتى تحصلي على خليط يكون رغوي. بعد ضيفي حوالي 70 غرام من الزيت العادي أو زيت المائدة، يجيك حوالي نصف كأس تاع 250 مليلتر. من بعد تضيفي لهم علبة ياغورت يكون طبيعي، تنجمي تضيفي أي ذوق تحبيه ولا أي ذوق تفضليه، فانيليا، فراولة، لحسب النكهة ولا الذوق اللي راكي حباته. وضيفي لهم 200 مليلتر من الحليب. خلطي جيدا. بعد ما تخلطي جيدا تضيفي لهم علبة تاع لافاني. الا كان عندك ليكيد ديري ليكيد، الا كانت عندك غبرة ديري غبرة. فيما يخص النواشف اللي كنت استعملت حوالي 200 غرام من الفارينة، وضفت لها 50 غرام من الكاكاو المر، نوعية جيدة من الأفضل. كنت غربلتهم قبل ما نضيفهم للمزيج ولا الخليط تاعنا. من الأحسن تغربلي النواشف بصفة عامة. ديري في حلويات، في أي نوع من الجاتو غربلي الفارينة تاعك، وضيفي لهم حوالي 8 غرام من خميرة الحلويات، ما تعادل علبة كاملة من خميرة الحلويات. بعد ما تخلطي جيدا استعملت هذا المول تاع مول انديفيديوال تاع المادلين. كنت درت لي كيسات وقعدت نضيف الخليط تاعنا حوالي يعني ناقص اسبوع. تعمري حوالي ناقص اسبوع، يعني تجيك واحد جوج مغارف كبار ونص في كل لي كيسات. فيما يخص التزيين يبقى اختياري. انا كما انا زينتهم بالكاطو تاع ماكسون، والنوع الثاني زينته بالشوفان. بعد دخليهم يطيبوا حوالي نصف ساعة. ما يشدولكمش مدة كبيرة في الطياب تاعهم. فيما يخص البنة يجو يدوبوا في الفم. مش عارفة انايا كيفاش نقولكم، طيبوهم من ياكلوهم من زعما ما يقعدولكمش الغد. ولا باغ انا نهار اللي درتهم كليتو زعما درتهم القهوة كلاوهم من الغد الصباح ما يبقالكمش زعما. تالمو يجو بنان وتالمو يجو خفاف. انا شنقولكم يا البنات ما عليكم غير جربوهم وتخلوا لي لايك وكومنت وتدعموا لي القناة. انا نخليكم مع السلامة في امان الله. نلتقي في وصفة جديدة.